أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. कलाकारी नासिर साहिब तिलावत